Je rejoins le point de vue quelque part تاع les supporters، يقول لك حنا جيب لنا un bon joueur. حنا un bon joueur جبناه اللي عرفناه un bon joueur، qualité technique، physique، moral et moralité عندها دور، التربية عندها دور، l'expérience عنده دور. كاين بزاف. اليوم جبنا c'est des bons joueurs، il faut pas نحقروهم، il faut pas نحقروهم، ولكن لا لقينا des joueurs confirmés d'un certain niveau اللي كيما الناس تهضر. Les moyens existent، le président il mobilise، on met les moyens. واش نعرف انا، ما عندهمش هذيك تاع هذا غالي رخيص، بصح وراه ال joueur. درك ونقول للانصار نحييكم، ولا غلطنا معاكم سمحوا لنا، ولكن جيجيني انا، ما تجيجيش les joueurs، انا مسؤول عليهم. برك تريح كيما راني، الامكانيات و carte blanche، انا مسؤول على كلامي. نطلب ان شاء الله يا ربي من نهار الاولاني l'une des meilleures équipes نقابلها.